أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتلي مبتليكم بنهر. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. فلما فصل طالوت بالجنود طالوت موٹا کرے طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. قال إن الله مبتليكم بنهر. قال إن الله مبتليكم بنهر. مبتليكم بنهر. مبتليكم بنهر. فمن شرب منه فليس مني. فما شرب منه فليس مني. ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده ومن بيده لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. ومن لم يطعمه فإنه مني إلى من إلا ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه ولما جاوزه والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قالوا لا طاقة لنا اليوم بخالد وجنوده.
قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قالوا لا طاقة لنا لنا اليوم بجالوت وجنوده فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله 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 كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله كم من فئة قليلة غلبت قليلة فئة غلبت قليلة غلبت فئة كثيرة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين الله مع الصابرين ठीक है अब दोबारा शुरू से पढ़ें أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فلما فصلت طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه
قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. والله مع الصابرين والله مع الصابرين.